طيب انا هبدأ دلوقتي عشان ايه ما زهقكوش. بصوا الشنطة الكوتش دي، تعالوا نشوفها مع بعض. بصوا من جوه جميلة جدا. تتلبس كتف او تتلبس كروس، حلوة جدا وسعرها جميل جدا برضو. وفي زيها بالظبط بس الابيض، نفس التفاصيل مش هتختلف. بس انا عاجبني الابيض اكتر الصراحه، معرفش انتوا يعجبكم ايه. حاساها الابيض اشيك صح. بص بقى دي انا كنت مخبياها ورا كده. بصوا بقى دي حلوه جدا. بصوا شايفين، دي مش طباعه، ده كأنه لوجو لازق. دي شنطه كارد ميرور اوريجينال. هنشوف التفاصيل مع بعض دلوقتي. طبعا بكل حاجه بكل التفاصيل بتاعتها. بصوا من جوه الدراع بقى، الكروس بتاعها بقى كمان جميل. استنى افتحه لكم. بصوا بقى، بصوا الدراع الكروس بتاعها. انا بحب الدراعات الملونة جدا. بصوا من جوه، على فكرة من جوه كبيرة. بصوا تفاصيلها والسوستة بتاعتها، والسوستة مختومة بجد حلوة جدا جدا. في بقى ايه منها بس الشكل تاني خالص، بس كارل برضه. لونها حلو قوي على فكرة، في الحقيقة احلى. وتعالوا نشوف الدراع الكروس بتاعها. معلش انا عارفه ان انا مش بروفيشنال قوي في اللايفات، بس علشان اصور لكم الكوليكشن اول ما يجي واكون خلصت خلاص تصويره. بصوا بقى بجد حلوه جدا. بصوا الدراع نفسه، تفاصيل الشنطه نفسها بالظبط.
تمام. انا نسيت اوريلكم ان هنا في جيب هنا كبير ممكن نستخدمه عادي. ودي برضو من نفس اللي انا كنت ماسكاها، بس اللون الاسود بتاعها، يعني ده هي دي. وبنفس والدراب بتاعها ابيض في اسود. نيجي بقى للشنطة. الشنطة دي ميرور اوريجينال، مختلفة عن باقي الشنط. هقول لكم في ايه. ثانية واحدة بس افكها. بصوا انتوا واخدين بالكم من الجلد بتاعها عامل ازاي؟ تقيل ومحملة جدا. بصوا بقى من جوه، شايفين؟ دي مش في كل شنط الميرور، دي اعلى كواليتي في السوق. بصوا الكورد بتاعها، ونزل منها طبعا الثلاث مقاسات والمقاس الجامبو كمان. تمام. دينا عندنا هنا الاتنين دول كمان. دي طبعا الشنط دي عندنا كلنا، محدش مش عنده من الشنط المهمة، سواء هنجيبها مصري او نجيب المستورد بتاعها. المصري برضو منها نازل بيبقى حلوة قوي قوي. ميزة المصري انه منزل منها الوان مش موجودة في المستورد الصراحة، يعني منزل الروز جولد، السيلفر، الالوان دي حلوة قوي. بصوا بقى الاحمر بتاعها بجد احلى من الاسود كتير. طبعا الاحمر مش لون اساسي، بس سبحان الله فيها اللون الاحمر حلو. دي سوسته وهمية ملهاش اي علاقة، بس هي نفس التفاصيل يعني مفيهاش اختلاف كتير. بصوا بقى الشنطة دي بقى شنطة يعني كل الناس تسألني عليها. دي بينكو طبعا معروفة، كل الشنط دي اوريجينال. بصوا بقى عجبتني الفتح بتاعها، شايفين؟ بس انتوا بتحطوها هنا كده، شايفين كده؟ تروح حاطينها ومطلعينها لفوق، تنزل كده تتفتح. بصوا اختام في كل حتة، خامتها فظيعة، طرية جدا. دي اغلى شنطة فيهم كلهم، بينكو براند غالي جدا، حلوة قوي. وجايه بالبوكس بتاعها بكل التفاصيل، بجد حلوه جدا. عايزه بس اوريكم محفظه ديزيجوال، وهجيبها بسرعه كده.
بصوا انا ما لقيتش المحفظه، بس انا لقيت الشنطه دي. بصوا انا عايزه اوريكم حاجه، انا افردها لكم كويس. شايفين طبعا لوي فيتون دي كلنا عارفينها، تمام. بصوا التفاصيل بتاعتها، طبعا انتوا ممكن من الوهلة الاولى شايفينها ان هي مستوردة، صح؟ بصوا الاختام، شايفين الاختام الفسوسة من جوه؟ بجد شنطة حلوة قوي. شايفين؟ تخيلوا ان الشنطة دي مصري بجد، الكواليتي بتاعتها هي خامات مستوردة، تقفيل مصري، الخامات بالظبط هي، يمكن بس الدراع يكون اقل شوية، لكن الشنطة دي مش ممكن تصدقوش ان هي مصري وسعرها حلو قوي. يعني جايبين براند، يعني ان الشنطة دي بقت دلوقتي غالية جدا جدا، في الميرور بتاعها غالي قوي، يعني معدية 2500 طبعا لفوق، ده احنا بنتكلم على الميرور مش الاوريجينال. فانا شايفاها لو جبنا زي، لو جبناها مصري والله مش بتفرق، وفي بتنزل بطانة الحمراء يعني، بس الكواليتي ممتازة. انا كده اكون خلصت الفيديو بتاعي. ودي كانت مجموعة الشنط اللي معايا النهاردة، اتمنى ان هي تعجبكم، وكل ما يكون عندي حاجات حلوة كده ان شاء الله هاجي اصورها لكم. الحاجات دي كلها بتبقى باي اوردر، سواء المصري او المستورد او المحافظ. واشوفكم المره الجايه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سامحوني لو ان انا مش جيده في التصوير، بس انا دايما بشارككم جدا في فيديوهاتي على اليوتيوب من 3 سنين، لما بجيب حاجات حلوه لازم اصورها لكم. ان شاء الله استنوني الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.